السلام عليكم، ازيكم يا شباب؟ عاملين ايه؟ انت الفتره دي بتسمع الكلام قد كده من ناحيه ان انت المفروض تكون بدات شاومي من 2012، ومفروض تكون بتحل 650 شامل عشان تعرف تدخل امتحان اخر السنه، والمفروض في البدايه كده ما تكونش بتغلط اخطاء كتيره، والكلام كله المحبط اللي انت بتسمعه وتقعد تعيط ده. لا تقلق، هقول لك على كل حاجه بالنسبه للشوامل، وبالنسبه المفروض تكون بتغلط كام غلطه الفتره دي، وتبدا شاومي من امتى، وتحل كام شامل، وانا حليت كام شامل، وايه هي الكتب فعلا اللي فيها شوامل كويسه، وكل حاجه ان شاء الله من ناحيه الشوامل عشان تخرج من الفيديو ده مش هتقعدش تسمع بعده 200 فيديو تاني من ناحيه الشاومي. اسمع الفيديو ده وخلاص بقى اقتل موضوع الشاومي كده تاني. فما تنساش تكمل الفيديو للاخر، وما تنساش اللايك والاشتراك في القناه وتفعل زر الجرس عشان يجيلك كل الفيديوهات اللي جايه. فيا صديقي كده عشان ما اعطلكش هقول لك كل حاجه بجد على السريع كده. اول حاجه تبدا تحل شاومي من امتى؟ اول ما تخلص المراجعه الجزئيه الاولى، او على الاقل تخلص معظم المراجعه الجزئيه. يعني غالب المدرسين بيخلصوا المراجعه الجزئيه في الفتره دي، ومثلا في الايام بتاع مثلا حاجه و20/5 واحنا خلاص اهو. فالمفروض انت اول ما تخلص من دلوقتي لحد مثلا 15/6 تكون بتحل كل يوم شامل. هتلاقي نفسك على الاقل، وحليت فعلا من دلوقتي من اول ما خلصت المراجعه الجزئيه لحد ما دخلت، حليتك على الاقل 20 شامل. 20 شامل ده عدد رايق جدا جدا وكويس جدا والله. طيب لو المستر بتاعك مثلا مش هيخلص مراجعه جزئيه غير مثلا في بدايه 6 وكلام زي كده، فيا عم خلاص مش لازم تقعد مستني لحد ما هو يخلص مراجعه جزئيه. انت ابدا من دلوقتي. انت دلوقتي مثلا يا عم من يوم مثلا 20/5، ابدا من يوم 20/5 مثلا لحد 10/6 ولا 15/6. على الاقل انت هتكون راجعت معظم المنهج، انت لا تعرف تحل كم كويس. تاني حاجه، مش اول ما تروح تبدا شوامل انك تروح تبدا مثلا تحل شامل وترجع تراجع الفصل تاني. انت خلاص خلصت مراجعه جزئيه، سواء فاكر مش فاكر، طب في اجزاء اوعى انك تكتب الكلام ده، لا طبعا خلاص ما تقعدش تراجع تاني. مفيش وقت انك تقعد كل شويه تراجع شرح. انت تدخل على شاومي من دلوقتي، واي جزء يا عم يقابلك سهله جدا ان احنا دماغ بني ادمين، فبالتالي انت اكيد في اجزاء هتبقى ناسيها، عادي ادخل على الشوامل. طب والله وانا بحل لقيت مثلا في سؤال معين ليه علاقه بالفصل الثاني في الفيزياء مثلا، هرجع كده على السريع واعدي على الفصل الثاني 10 دقائق، ربع ساعه، تلت ساعه، اعدي عليه وراجعه. ولكن الاولويه هتكون الفتره دي لحل الشوامل زي ما انا قلت لك. طيب الحمد لله ربنا هداك وبدات تحل شوامل، هتلاقي نفسك الطبيعي ان انت بتغلط، ولكن بما ان انت عندك وسواس قهري هتلاقي نفسك والله ازاي ده انا حورت الكيمياء ومراجعها 12 مره، ازاي اغلط كل الكم ده؟ وهتتفاجئ وتقعد تحبط وتيجي رامي الشوامل، تقعد تراجع من اول وجديد وترجع في الدوامه اللي هي من الاخر هتضيعك بجد دي. طبيعي ان انت هتغلط في الشوامل، واي حد كان بيغلط في الشوامل، بل وانا والله في مواد كنت بغلط فيها كم قد كده، والحمد لله في اخر السنه ما نقصتش فيها غير كام درجه. امتحان اخر السنه بجد كانت فيه افكار جديده عن الشوامل اللي انا كنت بحلها. فاول حاجه انت لازم تعملها لو انت فعلا لسه تبدا شوامل من دلوقتي، ان انت تكون متوقع ان انت هتغلط عادي كتير ومفيش مشكله والدنيا طبيعيه، ولكن الاهم ان انت تشوف كل سؤال انت غلطت فيه. انا والله حليت الشامل لقيت نفسي يا عم عندي 10 اخطاء 15 خطا مثلا، ابدا حل الشامل وفصفص كل سؤال فيه، والاسئله اللي تقف معاك اسمع الشرح بتاعها وسجل المعلومه. تلاقي نفسك شامل مع التاني مع التالت بيفرق معاك جدا والله، وبتلاقي نفسك بتزيد افكار كتيره جدا. ثلاثه وحاجه مهمه جدا، انت تبدا الشوامل بالسهل ثم الاصعب. ما تروحش تجيب الاصعب كتاب بتاع بوركينا فاسو 2012 وتقعد تحله وتلاقي نفسك بتغلط كتير وتتفاجئ، ما هو الطبيعي لان هو في كتب صعبه عن الثانيه. فوانت بتحل ابدا يا عم حل لك مثلا اول 3 4 5 شوامل كده ايه سهلين. مش قصدي سهلين يعني برضو مش غلط فيهم، قصدي يعني كتب اسهل من كتب. يعني مثلا زي في العربي كتاب الاضواء والامتحان، مش هم التوب ليفل مثلا واللي هيعقدوك، ولكن ابدا حل اول كام شامل من كتاب الامتحان، بعدها حل من كتاب كيان وبيان. بجد الكتب دي عاليه جدا وهتعلي افكارك، ومش هي على فكره هي مش كتب خارقه للدنيا، لا عادي يعني. امتحان اخر السنه بيكون في مستوى ويمكن اقل ويمكن اكتر، يعني النحو بتاعنا بتاع اخر السنه كان معلي على كل الكتب اللي في الدنيا. فالمهم ان انت ايه تبدا بس بالسهل وبعد كده تدخل على الصعب علشان تعرف ايه تحل وما تستفيدش من الماده. بالنسبه لاخطاء الشاومي المفروض تكون انت بتغلط كام غلطه الفتره دي لو انت فعلا بتحل شاومي. طيب الحاجه دي اللي هيقول لك انت المفروض تكون بتغلط كذا هيكون غلطان الا في حاله واحده، لو قالك بتختلف من شخص لشخص، لان هي فعلا بتختلف من شخص لشخص. في شخص مخلص المنهج وراجعه مرتين، هل هروح اقارنه بواحد لسه يعني ايه لسه مخلص مراجعه جزئيه وبدا يحل الشوامل؟ اكيد لا طبعا، ده هيغلط اقل من ده. فالمهم دلوقتي انت تشوف نفسك انت فين. لا والله بص انا خلصت المنهج ولسه مخلصه مراجعه جزئيه فانا عاوز احل الشوامل. لو انت فعلا رجعت منهج كويس، بالطبيعي ان انت اول فتره تلاقي نفسك بتغلط اكتر من 10 غلطات كمان. حط اول فتره يا عم 10 اخطاء، بعدها راقب نفسك كده انا بحل الشامل، بعدها اتنين، بعدها التالت. هفضل كده طول حياتي على 10 اخطاء؟ لا طبعا. زي ما قلت انت شامل ورا التاني بتزداد معلومات، مش ال 10 اخطاء دول انت عرفت معلوماتهم ايوه، اللي بعدها انت عرفت معلوماتهم ايوه، هتفضل بقى كل حياتك عمال تستفيد معلومات تستفيد معلومات. فبالتالي المفروض كل شامل مع التاني تكون درجاتك بتقل. وبما ان انت بتبقى قاعد بتحل الشوامل في قعده رفاهيه كده في البيت، عامل كوبايه القهوه جنبك وقاعد مستقنيص، فاكيد ده مش هو وقت الامتحان بتاع اخر السنه. يعني بتختلف طبعا، وانا عاوزك من دلوقتي تتعود على لجنه الامتحان بتاع اخر السنه. فانت اي شامل من دلوقتي تبدا تحله، يعني حاول معظم الشوامل حتى ولو مش كلها وانت بتحلها تستخدم تايمر جنبك. والله انا دلوقتي لسه في بدايته لسه بحل الشوامل،
فاكيد مش هابقى عايز اخلص الشامل في نص ساعه، لا يا عم حلو يا عم، خد يا عم ساعه ونص، وعادي خد ساعتين كمان، خد ساعتين ونص على فكره كمان. امتحان اخر السنه بيكون 3 ساعات، ولكن مش بيكون 3 ساعات زي ما انت متخيل، في نص ساعه راح للبابل شيت، نص ساعه انت المفروض هتراجع وكل الكلام ده. فحط حد اقصى كده وانت بتحل الشامل ساعتين، وانا هقعد كده منعزل هقفل عليا كل حاجه في الدنيا عشان الساعتين فعلا يكونوا ساعتين. طب المفروض تكون بتحل كام شامل في كل ماده؟ قلت لك الاهم انا مش عايزك تكروت، انا عاوزك والله تحل يا عم 5 شوامل بس، اطلع لي بالخمس شوامل دول فاهم كل سؤال، وفاهم السؤال ده لو لف لك وجاب طريقه تانية هتعرف برضه تحله. فالمهم بالله عليك مش الكم، والله العظيم مش مهم الكم. وما تقعدش بقى تقول لي في الكومنتات يعني انت برضه حليت كام، انت عاوز تخبي علينا. لا والله مش عاوز اخبي عليكم، انا مثلا بدات المراجعه بدري شويه فده عطاني فرصه ان انا احل شامل اكتر، بس عادي لو كنت اتزنقت في الوقت ما كنتش هاتي نفسي ان انا ما حليتش 900 شامل. فانا الرينج من الاخر اللي انا حليت كام في كل ماده، والله يعتبر رينج 30 شامل، وفي مواد كانت بتزيد عن 30 شامل، يعني مثلا زي الفيزياء، الكيمياء، الاحياء يعتبر حليت 30 40 شامل. فالرينج ده انا بصراحه ما كنتش بحسب بالدقه قوي يعني. الانجليزي ممكن كانت اكتر من 50 او 60، الفرنساوي كانت يمكن 70. هتقول لي طب ازاي ما انت ده ارقام كتير اهو وكلام زي كده. انا قلت لك الفرق ان انت حليت حل جزء اكتر مني، انا بعترف ان انا الحل جزء ما حليتش حل جزء كتير، يعني وانا براجع مراجعه جزئيه انجزت كده وحليت حل جزئي في كتاب واحد، لان انا كنت مراجع قبلها مثلا ايه كويس، فما كنتش عاوز احل جزء كتير، كنت عاوز احل شامل كتير. ولكن زي ما قلت انا بحل، بما ان انا الحمد لله حليت شوامل كتيره، فانا بقول لك اهو الاستفاده مش بالكم ولكن والله بالكيف، انت فعلا حليت الشامل ازاي. فكل شامل بالله عليك استغل الفتره دي كده كويس، في كل شامل انت تطلع ازاي مستفيد بيه. لكن الرينج برضه خلينا مقتنعين بيه، انا مش عاوزك تقل عنه لان ده هيديك استفاده اكتر. رينج 20 شامل مثلا على الاقل، معاك من 20 شامل اللي طالع. مش بقول مثلا لو انت حليت 19 شامل انت هتموت يا عم، لا عادي، ولكن انا بديك رينج علشان ايه تكون كويس فيه. ال 20 شامل دول انت المفروض دلوقتي والله لو انت هتبدا مثلا من 20/5 لحد 10/6 كل يوم شامل، هتلاقي الدنيا ظبطت معاك وان شاء الله والدنيا تمام. واخيرا بالنسبه لافضل الكتب في كل ماده، انا كنت قايل لك اصلا في كتب المراجعه النهائيه هي موجود فيها الشوامل. اصل في ناس بجد والله بتسالني اسئله غريبه، هي فين الشوامل دي؟ الاقيها في كتب ايه؟ يعني انت يا عم ما تقلب كده يا اسطى الكتاب بتاع المراجعه النهائيه هتلاقي الشوامل في اخره، لا اله الا الله يا اخي. واللي بيسالني امتحانات السنوات السابقه جايبها منين؟ ما هي موجوده فيهم يا عم، هتلاقي اول 9 في معظم الكتب المراجعه النهائيه حطاه. فمن الاخر كده مثلا ماده زي العربي زي ما قلت انت حل لك شاملين 3 من كتاب الامتحان مثلا، والاضواء ممكن تجيبهم من على النت ولا حاجه، وبعدها حل كتاب بيان وكيان، بجد مستواهم عالي وهينفعوك جدا في العربي، والكلام ده طبعا بالنسبه لي. بالنسبه للانجليزي بالنسبه لي كتاب كان ماي فريند، وانا حليته هو لوحده لان هو كان فيه كميه شاومر اوفر وكلهم بجد كانوا جامدين، فكتاب ماي فريند في الانجليزي. بالنسبه للكيمياء كتاب الامتحان جامد، كتاب الامتحان بتاع السنه اصلا ما كانش حلو، كتاب الامتحان الشامل بتاعته هتكرهك في حياتك بس هتديك افكار كتيره جدا حلوه، وكتاب مندليف برضه حلو معاه. بالنسبه للفيزياء كتاب الامتحان وكتاب نيوتن. في مواد ايه تانية؟ بالنسبه للاحياء كتاب الامتحان وكتاب التفوق وبس يا عم الحاج، كتابين زي العسل. وما تقعدش تسمع اللي بيقول لك انا حليت 900 كتاب والكلام ده، خليك كده ايه عشان ما تقعدش في الاخر تصدم وتقعد تتضايق ان انت مش عارف تحل الكم ده. اكتفي بكتابين وان شاء الله ربنا هيكرمك. بس يا صديقي اشوفك في فيديو جديد، وما تنساش تدخل قناه التليجرام، هسيب لكم اللينك بتاعها في الكومنتات، واي حد فيكم عنده سؤال يسالني في الكومنتات، او السؤال بتاعه لو الدنيا عشان انا مش بعرف ارد على كل الكومنتات الكتير قوي دي ابعت لي على الانستجرام، هسيب لك برده اللينك بتاعه في الكومنتات وان شاء الله هرد عليك. وفي حاجه مهمه نسيت اقولها، اعمل لايك عشان مش كل مره اقعد اذكرك كده وانت نسيت في اول الفيديو، فاعمل لايك عشان الفيديو يوصل لغيرك وكلكم تستفيدوا ان شاء الله. اشوفك في فيديو جديد، فما تنساش اللايك والاشتراك في القناه وتفعل زر الجرس عشان يجيلك كل الفيديوهات الجايه. سلام.